بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا
بسم الله الرحمن الرحيم وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان رجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا الليل وجعلنا آية النهار وجعلنا الليل والنهار آيتين وجعلنا الليل والنهار آيتين الله الله ما شاء الله وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا ما شاء الله هذا جمال ما شاء الله يفتح عليك
مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. وكل شيء فصلناه تفصيلا. وجعلنا الليل والنهار وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله بارك الله في عمرك. وكل شيء فصلناه تفصيلا. ما شاء الله الله. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. الله ما شاء الله. ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا سبحان الله भाई बैठ जाए कैसे बैठ के दाद दें जज़ाकुमुल्लाह माशाअल्लाह बैठ जाए जज़ाकुमुल्लाह अभी पढ़ने दें इंशाल्लाह पढ़ेंगे खुल के पढ़ने दें بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما يعلم لا لا ما شاء الله لا
ولله لا ما شاء الله. اللهم زد فضيلتك يا شيخ. صدق الله